الثمانية من مخانية مزار خبن تبل نايمين تاويت يا سلام نايتشانا لي تخططت حمين نوخم دحناتكم أنا سلام أملاقي مسكن ببزلخم وسلامكم بزح ترفي بلالي ناولكم بارخص نيتشانا لي حدش تلقونكم سبسكرايب بمقوار بيتسوي دما يوهم بلمود لايك كومنت أمهاري لقونا كومنتكم نكتوني تحت النايدي يوم مالتي كوراتي يوم لما عندي دما مزنه مالتي اتمالح زي المزخي ناي أليكس نالي لينا ناي تمال مبرهر هلخون قال أي فيديو حزة مزنه مالتي قد سالي مالتي لنا تمالي ناي تمالي تايلو اليوم هلخون نطولعها وير خبني مسخات رخبن نكات زي مسخة عرسي كتفي اللي ينورنا وبزنو لما عند دما حاورنا خيدنا نركبها لولي نايللس دما حاورنا خيدنا كنرخبين خلي حاورنا خيدنا ترخنا ياسيس خلقنا شكر تفتيق حاورنا كنفديو ناي بين خيدي اكرخوا لولي نايلو ما عند مالتي كوراتي بتعمل القرن بمجمرة من يعتويتي على لولي نعطيت إياكي مالتي كنتو أمونغو فقرات أمونغو حساب حداراتي ولما برانكي واللي بزحها كومنت إنه برانكي جم إشكازي صبوا إخواني اللي بزح برانك اللي بزح كومنتاتنا يا برانك ولا يكون جن على نورمال هي ولا قاعد أمانة جريو اللي بالأنا مالتي أنا نورمال هي تتخون اسك بعال جزاك انت تتخون تدوروا نعاوير خبني ويعرسي كتفي تتولو ويلا لسهم بأخم تتخون بأخم بوتا تتخون فتامي لكم لولي ناتي دياجي مالتينا بأنا بوتا تخوينسي تاويتي عتال خونتيا نعرخان ويعرسي كتفي اللي تولستايا قحت بال يناتي ملسي لمن تاقمت حزاش اللي تول ندي أمسي نحاورنا خيدنا نركبها بموالالس بطعمي يد مغيا مالتي تقستاله بطعمي دسولنا مالتي يعني كمان ما ندولس نعرخا من تلقوالسي أنس نقاط طياغي نقا كتزتني ولي يقولوا مالتينا من سلالخونة تزتت لا تجنغ لا من سلالخونتي تجمرنا نوع هيوت هو سب نعرخا اني فوتو كأما نعرخا ان تولكاسي انا بعد حداري تاي نهن كرخوك تاي خصفة تاي لي كرخوكي لول ملسي لمن تاي لي هواي اكل انا مالتي ولا بزحات انتني يخنتو لهم برانك كوغاني برانك نورمالي برانكي وجين او نورمال هيوت لانه ازنا قرزي مالتي او نورمال هيوت بنورمال هيوت تدخونك تايلي بالملس مهوا تايلي بالملسي مملس لا تولا مالتي أنا برقد بيني خيدك رخواي قاري بيني خيدك رخوايسي نعني حاورنا نخبات تول أنا كرخواله انتني همها قوي فقاعدة همها قوي مالتي ما ينسى للقناة كحنا غيت بلادات هاي تتحانق شلل تموت قرمكم كوي بعد حدار مخان لا فلتها سويت من لا هملنها تولا فلتتي كوموتي وين عارخة بأن اللي بهالنجرسي تموتي كونتناتي مالتي كوموت قرمكم ولا لا برانك لا جوراسي برانك رقد برانك جورا اللي لخون جن تجاز عمنا منهم لخافة أي لريك كافكا جازاسي هم لخافة تنبو كاف تجاز مالتينا ناتاون سميت لا تواز أزارخا ساقنا عنا حاورنا نرأي حاورنا نخبى سلالة تبقى سيخ وغير قديتها تبقى سي عليكم قالت مسؤوليهم قالت سواء متشس ليهون نجار وقدما سوءتولي እንግዲህ እናዲ ትሆኛት ባስትሆን ትከሪያገን همناتي تكونسي كحنا قيت بلنا لأن قديت عن النجا كدزتن نجار كجبر يبلي قديت أكرهوان يعني يقولوا مالتينا تايل زازوتو من مخانا إشكالي فلت أدرس من مخانا من يا أساس نجات حنقاسي تايل الزازات تاسل الخونة الزازات يوم مالتي تناتا كون دقل من تاي تحضر تمالون تقصينا ورنا دقل من تاي تحضر دقسي تتسأل أنا ولا سل من تاي خدق تحضر دق وصا مخاد كابجزا وصا مخاد لنا ورنا أني مكنياتو أني اتبدلت أني وصا خدلخا لقب أنه نور قرن بتسخاس من تاي خا وصا خد من تاي خا خورخا كابعدي كابجزا وجه تحضر ولاتو مالتي سلما يو أنا مسمحة زي حضرة ما نم أي خد خوي يولوا مالتنا مسمحة زخا يكون مسابقة مصدقة يو
ካብ ገዛ ወፅኻ ሓድርኻ ንኻዚ ዋና ጌጋ እዩ ማለት እዩ። ምክንያቱም ወላ ተኳራሪ ወላ ትፃላእ ወላ ኣብ መንጎኻ ዝኾነ ግጭት ክፍጠር ክኽእል እዩ። ካብ ገዛ ወፅኻ ምሕዳር ሓደዚ ልግባኣሰ ክፍተት ኣብ መንጎኹም ክፍተት ንምፍጣር ልጉስጉስ ነገር እዩ ማለት እዩ። ኩራተይ እና ብትኸኣለካ መጠን ገዛ ውሽጢ ኣብ ገዛኻ ውሽጢ ኮይንካ ኢኻ ትፈትሖ ተኸላ ደገ ስለልወፃኻ ደገ ስለልሓደርካ ዓዲ መሓዛ ስለልኸድካ ወይ ዓዲ ኣቦኻ ዓዲ ኣነኻ ስለልሓደርካ ምንም ዝፍጠር ነገር የለን ማለት እዩ። ኣብ ገዛ ውሽጢ እንተኮይንካ ግን ብዝኾነ ነገር ብዝኾነ ምክንያት ትፈትሖ ትዕረቕ ነገራት እንትን ትብሎ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። ከቢድ ዝነበረስ ተቕልሎ ትኽእል ኢኻ። ደገ ተሓዲርካ ንእሽተይ ነገር ላግድደ ላባኣሰ ኢልኸድ የልብልሃ ማዕነ ማለት እዩ ኩራተይ። ያው ግን እቲ ናይታ ቆልዓ ግን ብጣዕሚ እዩ ዝገርም ማለት እዩ። እና ወይ ዓርሰይ ከጥፊአ ወይ ንዓመፅኻ ርኸበኒ እስኪ ሓስቦ በይኑ ኸይዱ ትረኽባለ ንሳሲ እንታይ ዝኾነ በእውነት ዋላ እሱ ለኣ ፕራንክ እዩ ዝገብራሎ መስለኒ ማለት እዩ። እሳ ብዘይፍላጥ ይመስለኒ ግን ዝኾነ ውሽጣ እንዴ ኣነ ትፈልጥ እያ ብለ ይሓስብ። ምክንያቱ ውሽጣ ብጣዕሚ ጥስ ገፃስ ብጣዕሚ እንትን ኮይና ነልኽኒዶ ንድድ ብላና ገፃና ባይዘወይ ግን ከምዚ ዓይነት ነገር ከቢድ እዩ። ከቢድ ኣብ ማእኸል ያኒ ናተይ ትብሎ ትፈትዮ ተፍቅሮስ ንዓ ወይ ክሞት እየ ንዓመፅኻ ርኸበኒ ይፈትወካ እየ ንዓመፅኻ ርኸበኒ እናተባህለ ስኡኻ ክትሰዶ ከቢድ እዩ ማለት እዩ። ክድረኸባ ኣነ ብኣነ ምኾነ ኣይሰዶይ ማለት እዩ። ኣይሰዶይ እንደይ ክኸድ ይኸድ ኢለለ ያው ኣይፈልጥ ብቻ ግን ትሙት እየ ክብል በቃ ትሙት ዋ ገርመክን እኮይ ላፈለጠት መፅኣት ያሲ ክሞት እየ ልበሃል እያ እንሆ ትሙት እዩ እቲ ናተይ መልሲ ኢልኩም ኣብቲ ኮሜንታት ለኣትኩም ተሪእኹም ትሙት እንታይ ስለዝኾነት እያ ናመን እያ እንታይ በቃ ልብል ነገራት ይነብሩና። ብቻ ያው ሃማነ ፍቅርኩም ሓዳርኩም ንፋስ ተለየእተኹም ልየልብል ማለት እዩ። ፕራንክ ይኹን ኖርማል ነገር ይኹን ጭራሽ ከምዚ ዓይነት ነገር ተለይትሰርሑ። ሰብ ልመፀ ሰብ ድማ ያው ካልኣይ ኣብ መንጎ ከኣቲ ልመፀ ሰብ ብዙሕ ክህሊ እዩና ክፍተት ተለይትፈጥሩ በሃልቲ ኣነ ማለት እዩ። ብድጋሚ እና ኩራተይ እስኪ ኣስተያየትክን ኣብ ኮሜንት ኣቕምጣለይ። ምክንያቱ እንታይ ምበልክን ንስኽን ምኾንክንስ እንታይ ምበልክን ሰብኣይክን ንዓ ወይ ክሞት እየ ወይ ንዓ ርኸበኒ እንተትብሉ ሓንቲ ጓል ደውላ እንታይ ምበልክን እስኪ ንገራኒ። ኣብ ልሊ ቦታ ኮይንክን እንታይ ምበልክን እንታይ ምወሰንክን ምኸድክን ዶ ምስኡ ኣይሰዲደ መብልክኖ ወይስ እንታይ ምበልክን? ኣነ ምኾነ ኣይሰዶይ ክኸድ እውን ፍቃደኛ ይኹንክ እየ ልብል እና ብቐፃሊ እስካብ ንራኸብ ሰናይ ነብልኩም።